إلا الله العظيم، لا إله إلا الله الحليم. سبحان ذي الملكوت، سبحان ذي الجبروت، سبحان كاشف الكربات، سبحان كاشف الكربات، سبحان صارف الأسقام، سبحان صارف الأسقام، سبحان دافع البلوى، سبحان دافع البلوى، سبحان كاشف الضر، سبحان كاشف الضر. اللهم يا حنان يا منان يا قديم الإحسان، يا ظهر اللاجئين، يا ظهر اللاجئين، ويا جار المستجيرين، ويا أمان الخائفين، ويا أمان الخائفين، ويا غياث المستغيثين، ويا غياث المستغيثين، ويا غياث المستغيثين. إلهنا إلهنا عظم البلاء، عظم البلاء، وعظم الوباء، وعظم الوباء، وانتشر في الأرجاء. اللهم إنا نسألك يا الله أن ترفع هذا الوباء عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع الوباء عن هذه الأمة، وأنزل عافيتك ورحمتك يا ذا الجلال والمنة، يا ذا الجلال والمنة. اللهم إنا نسألك أن تكشف عنا هذا البلاء. اللهم إنا نسألك أن تكشف عنا من البلاء والوباء ما نعلم وما لا نعلم، وما أنت به أعلم. إنك أنت الأعز الأكرم، إنك أنت الأعز الأكرم. تحصنا بك، تحصنا بك، واعتصمنا بك، واعتصمنا بك يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. نسألك رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك، تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم ارفع البلاء والوباء عن هذه الأمة، اللهم ارفع البلاء والوباء عنا وعن علمائنا وولاة أمرنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده بتوفيقك، وأيدهم بتأييدك. اللهم اجعل ما قدموه في هذه الجائحة في ميزان حسناتهم ورفعة في درجاتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تصلي على محمد في الأولين، وأن تصلي على محمد في الآخرين، وأن تصلي عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله العظيم، لا إله إلا الله الحليم. سبحان ذي الملكوت، سبحان ذي الجبروت، سبحان كاشف الكربات، سبحان كاشف الكربات، سبحان صارف الأسقام،
سبحان صارف الأسقام، سبحان دافع البلوى، سبحان دافع البلوى، سبحان كاشف الضر، سبحان كاشف الضر. اللهم يا حنان يا منان يا قديم الإحسان يا ظهر اللاجئين، يا ظهر اللاجئين، ويا جار المستجيرين، ويا أمان الخائفين، ويا أمان الخائفين، ويا غياث المستغيثين، ويا غياث المستغيثين، ويا غياث المستغيثين. إلهنا إلهنا عظم البلاء، عظم البلاء، وعظم الوباء، وعظم الوباء، وانتشر في الأرجاء. اللهم إنا نسألك يا الله أن ترفع هذا الوباء عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع الوباء عن هذه الأمة وأنزل عافيتك ورحمتك يا ذا الجلال والمنة، يا ذا الجلال والمنة. اللهم إنا نسألك أن تكشف عنا هذا البلاء. اللهم إنا نسألك أن تكشف عنا من البلاء والوباء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم. إنك أنت الأعز الأكرم، إنك أنت الأعز الأكرم. تحصنا بك، تحصنا بك، واعتصمنا بك، واعتصمنا بك يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. نسألك رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك، تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم ارفع البلاء والوباء عن هذه الأمة. اللهم ارفع البلاء والوباء عنا وعن علمائنا وولاة أمرنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده بتوفيقك وأيدهم بتأييدك. اللهم اجعل ما قدموه في هذه الجائحة في ميزان حسناتهم ورفعة في درجاتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تصلي على محمد في الأولين، وأن تصلي على محمد في الآخرين، وأن تصلي عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل